اللهم أكرمنا بالعتق من النيران. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، أكرمنا في هذا الشهر العظيم بأن تعتق رقابنا ووالدينا من النار. اللهم اعتق رقابنا وآبائنا وأمهاتنا من النار. اللهم اجعلنا من عتقائك من النار يا رب العالمين. اللهم تقبل صيامنا وتقبل قيامنا وتقبل دعاءنا وتقبل صالح أعمالنا. اللهم من حضر في هذا المسجد من الرجال والنساء من الكبار والصغار، اللهم لا تخرجه من هذا المكان إلا وقد غفرت ذنبه وسترت عيبه، واللهم نفست كربه وقضيت دينه ويسرت أموره وجعلته من عبادك المقبولين الصادقين المصلحين يا رب العالمين. اللهم انصر المستضعفين في كل مكان. اللهم انصر المستضعفين في أرض الشام، وانصر